Activer. هنا الفوق غيبانوا لك مجموعة من السيارات، غنطلب منك تحط صبعك على وحده فيهم. مزيان، تحط صبعك على وحده فيهم. دابا غتختار رقم من 1 حتى ل10، يعني انطلاقا من ديك السيارة اللي فيها نتايا. واش غتختاري شي 5؟ غتحرك 5 المرات، يعني 1، 2، 3، 4، 5، من سيارة لسيارة 5 المرات. دابا صبعك كاين في واحد السياره، نديرو هكا غيبان واحد الارقام. دابا على حساب الرقم اللي جا في السيارة اللي فيك، على حساب شحال من خطوة غتحرك. مثلا جات فيك مثلا 3، غتحرك 3 ديال الخطوات. جات فيك 2، غتحرك 2 ديال الخطوات. مفهومه؟ مزيان، يلا تحرك. يعني على حساب الرقم اللي جا فيك، على حساب شحال مرة غتحرك. برافو عليك. دابا صبعك كاين في واحد السياره، الحظ ديالك والسيارة اللي جابها لك، السيارة اللي جات فيك هي Renault R4.